السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم على بركة الله غادي نقدم لكم كريات ديال الحمص بالجوز أولا الفلافل بالجوز وبالحمص. وصفة سهلة وبسيطة وصحية في نفس الوقت. مكونات مكتوبة على الشاشة وكذلك الطريقة مكتوبة على الشاشة. غادي نحتاجو 100 غرام من الجوز، غادي نحتاجو 2 الحبات من البوارو او البصل الاخضر مقطع، هنا عندي اصلا كان مجمد، توابل ملح ابزار فلفل حار مطحون كمون وكزبره ناشفه، خميره كيماويه، وكما قلنا ملح، يعني الملح والخميره الكيماويه نتركوهم لاخر مرحله كيف ما العاده عاد كنعملوهم. وعندنا الشبت ضروري، الشبت هنا 3 الملاعق كبيرة ديال الشبت اولا ديال اوراق ديال البسباس. عندنا 200 غرام من الحمص منقوع ليلة كاملة مقطر، يعني بعد ما كنقعوه ليلة كاملة كنقطروه وكنشفوه كنوضعوه في خلاط، كنوضعوا عليه البصل او الكرات او البصل الاخضر على حسب الموجود، كنضيفوا الجوز، كنضيفوا الشبت اللي هو الاوراق ديال البسباس، ممكن تضيفوا يعني كزبرة يعني خضراء وبقدونس. هنا كنضيفوا 3 ملاعق تقريبا كبار ديال الشبت. الكمون كيكون بكمية يعني كبيرة، يعني ملعقة كبيرة حتى تقريبا ملعقة ونصف من الكمون. هنا استعملت انا الكزبرة الناشفة. بالنسبة كما قلت لكم الخميرة والملح غادي نخليهم لاخر مرحلة عاد نستعملهم. غادي نضيف هنا التوابل، بعدها كنغلق الخلاط وكنطحن هاد المكونات كلها مزيان، يعني كنطحنها لحد ما يعني الحمص والجوز كيطحنوا مزيان. هنا لو تلاحظوا ان المنطقة اللي يعني لتحت مطحونة اكتر من الفوق، كنفتح الخلاط وكنقلب المكونات وكنضغط عليهم بواسطة ملعقة بهذا الشكل هذا باش يطحنوا لي مزيان. كنعاود كنطحن المكونات حتى كيطحنوا مزيان وكنحصل على واحد الخليط اللي هو ناعم. من بعد كنوضع الخليط في واحد الاناء، يعني كنفرغ الخلاط من الخلطة يعني بالمهل حتى كنحط هذا الخليط في الاناء، كنتركوه كيرتاح مدة ديال 30 دقيقة فما فوق، يعني ممكن تخليوه ساعة 45 دقيقة، المهم على حسب الوقت اللي عندكم. كنغلقوا الاناء وكنوضعوه في الثلاجة، يعني ماشي في الفريزر، يعني فقط لتحت الثلاجة لتحت. من بعد ما كتفوت المدة ديال الراحة كناخد الكمية اللي غادي نستهلك او اللي غادي نستعمل، تقريبا نصف الكمية. هاد الكمية هادي كتعطي تقريبا 20 حبة من الفلافل. هنا غناخد انايا نصف الكمية، ما يعادل تقريبا 10 الحبات، متوسطة الحجم يعني ماشي كبيرة وماشي صغيرة. كناخد الحمص، يعني هاد الخلطة هادي غادي نضيف ليها نصف ملعقة صغيرة من الخميرة الكيماوية، خميرة الحلويات. هنا غادي نوضع يعني كما يبان لكم. بعدها غادي نضيف
الملح كتبقى حسب الذوق، ودائما في اي مكون يعني اي مكون ضفناه كنضيفو يعني كنخلطو هاد المكونات مزيان. هاد الوصفه هادي صحيه وكتجي لذيذه بزاف، يعني ما نعاودش لكم لذيذه بزاف بزاف. هي ما معروفاش في المغرب ولكن يعني معروفه في الشرق الاوسط. كنتمنى انكم فعلا تجربوها لانها لذيذه وصحيه في نفس الوقت. كنخلطوا المكونات مزيان يعني حتى كيتدخل الملح والخميره في جميع الخلطه كلها، يعني كنبداو نخلطوا مزيان مزيان مزيان. بعدها اشنو كنديروا؟ كنشكلوا كويرات. يعني حنا دابا حصلنا على العجينه اللي بغينا ولا الخلطه اللي بغينا، غادي نشكلوا كويرات من هاد العجين. كنشكلوها بالواسطه يعني بواسطه الراحه ديال اليد بهذا الشكل هذا. كنوضعوها في اناء. هنا كنحاولوا ان الكريات تكون متساويه، يعني كنحددوا يعني كنشكلوا الكويرات هو الاول حتى كنشكلهم كلهم. كنوضعوهم في صحن. هنا شكلنا العجين كلها على شكل يعني كريات، تقريبا واحد 10 ديال الكريات كما قلت لكم. غادي ناخدو الكريات هذه اللي عملنا، غادي نسطحوها باليد. يعني بعض الشيء هنا ما كنحتاجوش يعني انك تدهني يديك او لا تعملي دقيق، لان كيتشكلوا يعني مادام ان العجينه ناجحه ما تحتاجيش يعني ما يوقع لك حتى مشكل، غادي يتشكلوا بسهوله. كنوضعوا الزيت وكنقليوهم، نحمروهم من الجهتين، نقطروهم من الزيت، وكنقدموا هاد الفلافل مع سلطه خضراء ومع صوص يعني اختياري خبز، وكنقدموه مع فول مدمس. كنتمنى انكم تجربوه. شكرا لكم وشكرا على متابعتكم.